وينك؟ موجودة بعد قلبي. بدويج كسر الدلال وكلهم هيضن علي. انا قفلت المطبخ قلت لا احد يدخل، ما ابي احد يدخل. تكفى تعال لي شوف لي حل ويا ذليل. زين والله يصير ما يصير خاطرك إيه عاد. لا عاد ابو علي بدويج اطيب خاطره انا. اي تعال تكفى تكفى تعال. طريق واجيك يا ابو علي ولا يصير خاطرك. يلا تكفى تعال تعال. ولا يهمك يا ابو علي. يلا تعال تعال حامي. ان شاء الله ان شاء الله ابو علي ولا يهمك يصير خاطره طيب. هاي هاي. قطيت عليه. عاد لا جي خلك حزين ها إيه. عشان يجلدهم. إنزين. خلك.